الحمد لله الذي وفقنا للإيمان والإسلام والسلامة والإحسان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له حذرنا عن الجحيم والنيران، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أوتي لهداية الناس القرآن فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم البعث. إخوة الإيمان، إن الاتحاد أساس الأمجاد وطريق الرفعة والبناء، سبيل الألفة والهناء. فقد أوصى ربنا سبحانه وتعالى أن نتحد على طاعته ونجتمع على كلمته، فقال: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. قال ابن مسعود رضي الله تعالى عنه: أي اعتصموا بالجماعة. وقال بعض أهل العلم: فإن الله يأمر بالألفة وينهى عن الفرقة، فإن الفرقة هلكة والألفة نجاة، وأن الاتحاد نعمة ورحمة، الفرقة عذاب ونقمة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجماعة رحمة الفرقة عذاب. قال تعالى: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يد الله على الجماعة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بالجماعة فإنما يأكل الذئب الغنم القاسية. إخوة الإيمان، فإن الفرقة ضعف وشتات والاتحاد قوة وثبات. عباد الله، إن الله يخاطب عباده بالجماعة فقال: يا بني آدم، يا أيها الناس، يا أيها الذين آمنوا. فقد حذرنا عن النزاع والفرقة فقال: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. إخوة الإيمان، فالاتحاد تزدهر المجتمعات وتقوم الحضارات، وقد كانت أول لبنة شيدها الرسول صلى الله عليه وسلم توحيد المسلمين، فأخذ بينهم فصاروا بالاتحاد أعوانا وأنصارا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج عن الجماعة فقد خلع ربقة الإسلام عن عنقه. وقال أيضا: من شج في النار. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. إخوة الإيمان، إن الرسول صلى الله عليه وسلم تعالي الاتحاد الأمة، ثم الصحابة، ثم العلماء والأولياء، خاصة مجدد الفساد رحمه الله، فإنه جمع المسلمين على الاتحاد وصار الملوك ليد المسلمين، فإنه أسر بسلطان الأمن. ثم جاء قائد الملة قيس بن رحمة الله عليه وأعلن على الاتحاد مع الاختلاف وسعى له سيعه، حيث قال: إن الاتحاد لازم لتقليد الدين وإقامة الدين فرديا واجتماعيا ودوليا ودوليا على وجه كامل. وكذلك ما زال التنسيق بين العلماء والأحزاب والمشايخ باحترام آراء الآخرين. ما زال يمضي هذا السعي والجد بعد موته بقيادة أمير المصلحين نصر بجهود الله وبركاته العالية، بأنه يسافر في أنحاء بنغلاديش لتوحيد المسلمين بطريق الاتحاد مع الاختلاف، وأن مبادئ الاتحاد هو الحب والمحبة والألفة والمواقع والمواساة والتعاون والتعاطف والتراحم والاحترام وراء الآخرين. نسأل الله تعالى أن يتقبلنا وإياكم لخدمة بنغلاديش باتحاد المسلمين، إنه لولا ذلك قادر عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.